السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بكم في فيديو تاني مع ميدو عيد، واللي ما اشتركش في القناه يشترك دلوقتي. يلا حلوين يلا، عشان انا هعرف اللي اتفرج على الفيديو وما اشتركش من الاخر، فعيب عليكم يعني تاخدوا المعلومه وتخرجوا وتمشوا. يلا بسرعه. سبسكرايب للقناه قبل ما نبدا. اتكلمنا ازاي تظبط الكريدت سكور بتاعك، واتكلمنا ازاي تشتري بيت. طب ايه الحاجه المهمه اللي قبل الكلام ده كله اللي لازم نعملها؟ هي ازاي تفتح حساب بنك في انجلترا، وايه افضل الحسابات اللي ممكن تفتحها. الموضوع بقى سهل الايام دي خالص، زمان كان صعب. لو انت اول مره تتفرج عليا، انا اسمي ميدو عيد، مصري عايش في اوروبا، بالتحديد دلوقتي في انجلترا، وبعمل فيديوهات عن العيشه في اوروبا عموما، ولايف ستايل بلوجر. فلو انت حابب تعرف ازاي تفتح حساب بنك في انجلترا من اي مكان، يلا بينا. لا وصلنا انجلترا، اهلا وسهلا بيك. ايه اللي بتعمله؟ طبعا هنعمل فيديو تاني كامل عن الخطوات اللي بتعملها لما توصل انجلترا، وفيديو كمان رابع عن ازاي تسافر لانجلترا للناس اللي حابه تسافر. طبعا لان القوانين دلوقتي اتغيرت، ودلوقتي بقى في قانون هجره غريب اللي هو لازم يبقى نظام النقاط والكلام ده كله زي كندا واستراليا. فعموما النهارده هنتكلم عن ازاي تفتح حساب بنك في انجلترا. الموضوع سهل جدا. ايام زمان ما كانش فيه حاجه اسمها مونزو ولا ستارلينج، البنوك الديجيتال اللي هي البنك اللي موجود على التليفون بتاعك على الاب بتاعك، ما كانش فيه الكلام ده كله. ايام زمان كان لازم تروح للهاي ستريت، يعني تروح المبنى البنك بنفسه وتقول لهم انا عايز افتح حساب بنك، يقولوا لك والله تعالى ايه اللي موجود معاك. يعني محتاجين بروف اوف ادريس، حاجه تثبت العنوان اللي انت عايش فيه، وبروف اوف انكم، ساعات كمان بيطلبوا عقد الشغل. ده ايام زمان. الموضوع دلوقتي اختلف خالص. دلوقتي عشان تفتح حساب بنك كل اللي انت محتاجه الموبايل بتاعك، وتحمل الاب زي مثلا مونزو، زي ستارلينج، زي انواع كتيره جدا من الحسابات البنكيه اللي بدات تكون ديجيتال اونلي. فبالفعل ممكن تفتح حساب بنكي على الموبايل وانت قاعد في البيت. فبالتالي انت ممكن تفتح حساب بنكي وانت قاعد في البيت على الموبايل. يعني ايه؟ يعني في حسابات بنكيه كتير زي مونزو قلت، وزي ستارلينج، وزي مونيز، وزي ريفولوت، وزي حتى ترانسفير وايز. دلوقتي هم كمان فتحوا حساب بنكي، كله بقى دلوقتي ديجيتال. فبالتالي ممكن تفتح حساب بنك في اقل من دقيقتين، وكل اللي بتعمله انك بتبعت لهم صوره الباسورد بتاعك، وتسجل فيديو تقول انا اسمي فلان فلان، انا عايز افتح حساب بنك. بيرد عليك كمان ساعه يقول لك مبروك البنك اتفتح، وبقى عندك سورت كود واكونت نمبر، حتى مرتبك يدخل لك. لدرجه ان كان في ناس ما بتفتحش حساب بنك فبيدوهم شيكات تصرفها من البنوك بالفلوس. فتح الحساب سهل، خش ونزل واحد زي مونزو. انا نفسي بستخدم مونزو، برجح مونزو لان من سهل، وبيوفر لك خدمه انك ممكن تسحب فلوس خارج انجلترا، ما بيحطش عليك فيز ولا رسوم، هو بس رسوم التحويل العمله للعمله الثانيه. زائد كمان انك بيديلك فرصه ان انت تسحب اب تو 250 جنيه استرليني كاش من الاي تي ام كل شهر. فتحنا المونزو ده عموما خليه دايما حاجه معاك اساسيه، لان بالتالي لما يكون معاك حساب مونزو ده بيديك نوع من الامان، بتحول منه. لو انت مثلا مش متاكد قوي انك تستخدم حسابك الشخصي اللي هو مثلا زي الهاليفاكس ولا الباركليز ولا السانتاندير، ممكن تستخدم مونزو، لانه هنقول بتحط في المبلغ اللي انت محتاجه بس وتدفعه. فبالتالي يبقى انت عندك ايه؟ كنترول باللي بيخرج وبيدخل من حساب مونزو. انا بالفعل بستخدمه كده. لما بنيجي بقى الحسابات البنكيه الثانيه اللي هي بتدي بنفيتس، بقى بتدي نوع من الاوفرز عليها. معظم الحسابات البنكيه في انجلترا ملهاش اي فيز، ببلاش. يعني تفتح حساب بنكي ببلاش، حتى لو انت ما دفعتش مرتب كده كده الحساب شغال. هم امتى بيشارجوك فلوس؟ ساعات بيقولوا لك احنا ممكن نديك خدمه كذا، بنفيتس، حاجات اضافيه على البنك. مثلا بعض البنوك مثلا بتدي لك خدمه البريك داون اي، وبعضهم بيدوك انشورنس، ترافل انشورنس، تامين على السفر، وتامين على البيت، وحاجات كده كتيره جوه حساب واحد. تكلفه الحساب ده مثلا بتكون 15 جنيه او 16 جنيه او 10 جنيه على حسب الحسابات كام. عموما ما اكثرهم موجودين بكتير. الهاليفاكس بدي بنفيتس، النيشن وايد بدي بنفيتس، السانتاندر بدي بنفيت. معظم الهاي ستريت بانكس بيدوا بنفيتس، يعني انت بتدفع مبلغ زياده بسيط وساعتها بيديك الاوبشنز الكتير ده. بالفعل انا استخدمت هاليفاكس، معايا كان في حته البريك داون كفر مع الاي، وكتير جدا عربيات تعطل مني في اماكن مختلفه واروح استخدم خدمه الاي ودي ببلاش. كان في ليميت والكلام ده كله، ولكن كانت بتساعدني في اوقات كنت فعلا محتاج فيها البريك داون كفر. طبعا لو خدت بريك داون كفر لوحده ممكن تكلفك اب تو 35 جنيه استرليني بس في الشهر، انما انت بتاخده مع الحساب البنكي مع كل بنفيت دي ب 17 جنيه او ب 15 جنيه على حسب هو بكام. فعموما خش اعمل شوبينج، بص على البنوك كلها، بص ايه الافضل للكارنت اكاونت. مش مشكله انك يكون عندك اكتر من كارنت اكاونت، ده خالص، بل بالعكس ده بيديك نوع من الامان. لو في مثلا بنك عاطل الاي تي بتاعه ومش قادر تسحب فلوسك، بالتالي يكون عندك بنك تاني باك اب. يعني لو حصل اي حاجه في اي حاجه يبقى انت اسمك ايه؟ عندك باك اب في حوالي البنوك دي. كل البنوك عندها خدمه الابس، فانت كده كده عندك اونلاين بانكينج. عموما عندك اكسس على البنك اكاونت 24/7، فده بيديك نوع من الطمانينه. فعموما خلي معاك دايما اكتر من حساب بنكي، عشان لو في مشكله في الاي تي في مكان معين او بنك وقع او الى اخره، يبقى انت عندك باك اب بلان ممكن تستخدم الحساب التاني. وطبعا استخدم الافضل ليك والريوردز والكلام ده كله. الميزه كمان انك لو عندك بزنس، في بعض الحسابات اللي هي الديجيتال اللي انا اتكلمت عنها زي مونزو
ستارلينج بيديك خدمه انك ممكن تفتح بيزنس اكونت معاهم، فبالتالي ساعات كتيره جدا لما بتاسس شركه وعايز تبدا تريدنج، او لو عايز تطلع فواتير او انفويسز او الكلام ده كله، فالموضوع سهل. لو انت لسه واصل انجلترا وما فتحتش حساب بانكي مع الهاي ستريت او مش عارف تفتح واحد، نزل الاب بتاع المونزو او نزل ستارلينج او مونيز او ريفولوت، اي واحد من دول، وبالتالي هتقدر الثانيه الا تلت زي ما بيقولوا انك تفتح حساب بنك. لو انت في الشغل فانت ممكن مرتب يدخل لك جوه الحساب بنك ده، الموضوع اسهل بسهوله. عموما ده كان فيديو سريع عن ازاي تفتح حساب بنكي في انجلترا وايه المميزات المختلفه. ولو عندك اي اسئله في الحسابات البنكيه والفاينانس اسالني تحت في الكومنتس، ان شاء الله نجاوب على كل الكومنتس. وبالتوفيق. اللي لسه ما اشتركش في القناه يشترك، عشان انا عارفك والله العظيم، اقسم بالله عارفك وهجيبك والله العظيم، وساعتها هتزعل. ف لما اشتركش في القناه يشترك. يا حضرات انا بتعب عشان اجيب لكم المعلومات دي. حضرات انت فين لقيت حد يقول لك ازاي تشتري بيت وازاي تحسن الكريدت سكور بتاعك وازاي تفتح حساب بنكي؟ عيب يا حضرت، كليكه مش هكلفك حاجه. يلا اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. محدش عندكم عامل معمر او منبار يبعت لي طبق يا رب تكونوا بخير. يلا السلام عليكم. اشوفكم اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.